المجموعة اللي عنده كتعرف، لأن un sélectionneur كما قلت في الاول انه مطالب يعني بالنتيجه، فهو الان تيشتغل. لاعب اخر، يعني عندنا خيارات، عندنا حلول. الشيء الجميل هو العودة ديال اوناحي والعودة ديالو في المستوى. الاعتماد على اوناحي وكذلك نائل العناوي كعنصرين داخل في مركز الوسط. اوناحي جد مهم في المنظومة التكتيكيه ديال المنتخب الوطني. ضمن يعني باش الاهداف المسطره اللي غادي يلقى في يعني ما يعني اللي غيلقى في الماتشات غادي يخدم عليها اليوم، خاصة انه هذا الخصم ديال الموزمبيق. هي مناسبة مهمة جدا. دائما المباريات اللي او المنتخب دائما ما كيدخل في معطيات جديده، وحنا كنتحدثوا كما اشرنا رضا حكم مع ابرز غيابات المنتخب الوطني، اشرف حكيمي، نايف اكرد. اليوم عندنا البدائل، عندنا اكتشاف انس صلاح الدين لاعب رسمي، عوده العميد رومان سايس، الى غاب حكيمي، نصير مزراوي المتألق دائما في يعني الملاعب الانجليزية. يعني la logique، يعني المنطق. ولا غاب حكيمي كاين المزراوي. الان باقي ممكن في الظهير الايسر باقي ما لقيناش او نجرب بالعمري وانس صلاح الدين. بالعمري يعني عطى اشارات قويه، عطى اشارات هذا، ولكن السيد المدرب ممكن يعني بغى يجرب يعني شخصيا تيعجبني بشكل كثير، يعني تيعطيك حلول، يعني تيلعب بواحد الثقة كبيرة، يقدر يلعب ما بين الخطوط، يقدر يعطيك la dernière passe، يعني لاعب كبير. نشوفوا يعني كيفاش يكون العلاقة ديالو داخل الملعب مع ابراهيم دياز، وكيفاش يكون الفريق مربوط مع بعضه. يعني ثنائي العناوي عنصر مهم، لانه تيدير الربط ديال الفريق. هاد العنصرين هما المهمين في اي فريق. هنا نشوفوا الدور ديالهم كيفاش غادي يكون، أكيد. خصوصا في الغياب ديال حكيمي اللي عنده تنعرفوا التفاهم ديالو كبير مع اوناحي، ولكن الحمد لله يعني راه تشكيله متوازنة، تشكيله يعني صحيح. منطقية الى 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 اكيد الخيارات العديدة. يعني لا كاين المنطق، يعني كاين المنطق، كاين يعني تقرب لهم كاس افريقيا، ما بقاش وقت التجريب الكثير. ممكن تجرب لاعب او لاعبين، ولكن ما بقاش عندك الوقت في التجرب. الان يعني كتحط اخر اللمسات، تعرف انت اخر مباراتين وديتين قبل واحد المنافسة، فتيكونوا يعني مهمتين يعني. طيب يمكن وصلنا للخط الوسط ديال المنتخب الوطني محمد شريفه. بغينا نرجعوا نبداو من حراسة المرمى بطبيعة الحال، دائما الاعتماد على الخبرة التجربة. ياسين بونو كحارس مرمى، فانا نتكلم على بونو فالاحصائيات ديالو كنظن من احسن الحراس في العالم، فكنظن la performance ديالو c'est un gardien اللي كتلقى ملي كنقولوا un gardien يعني.